السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا راضيين ومرضيين كده بإذن الله. النهارده بقى جايلكم كده في فيديو كده خفيف وظريف ولطيف. فيديو كده هنعمل مع بعضينا المايونيز. المايونيز ده كده لما بيتحط في اي سندوتش بيوديه كده ايه في حتة تانية خالص. يعني بيغير طعم يعني 180 درجة. يعني مثلا لو على همبرجر، على شاورما، على شيش طاووق، على بطاطس محمرة، فده لما بيتحط المايونيز ده لما بيتحط عليهم في السندوتشات بصراحة بيبقى حاجة رهيبة يعني. فهو مكوناته احنا بنشتري برطمان بره بمبلغ وقدره. انا والله ما اعرف سعره كام لان انا على طول بعمله في البيت. فانا هنعمله في البيت كده هو يعني مكونات كلها موجوده عندنا في البيت. هي المستردة بس اللي مش موجوده هي اللي بتجيبيها. بطريقه بسيطه جدا جدا جدا، مش هتاخد مننا اي مجهود. كده انا حطيت بيضتين. انا بس ايه، انا بعمل بيضايه واحده كل مره. بس المره دي مني محتاجه كميه يعني كبيره فعملت اتنين. والبدايه الواحده برضو بتديك كميه كويسه. حطيت بيضتين، حطيت رشه ملح صغننه خالص، حطيت رشه فلفل برضو اسمر صغننه خالص، حطيت معلقه مستردة كبيره. وهنيجي بقى ايه، هنضرب بقى ايه بالمضرب بتاعنا. مضرب بقى، انا هضرب بمضرب كهرباء. دول حبه خل صغننين يعني مثلا ربع معلقه خل. هنعادلهم بقى ايه، هنعادل بقى الطعم بتاع الخل ده. هنحط رشه سكر كده صغننه. بس واحنا شغالين كنت نسيتها، فانا وانا شغاله هتلاقوني ايه جبتش السكر كده ورحت حطهم الزهايمر بقى يا جماعه. فانا بقى عايزه بقى واحنا شغالين كده هوت ايه. دلوقتي بقى ايه، انا هضرب بمضرب كهرباء. انت بقى عندك مضرب يدوي اضربي بيه. يعني برضو شغال بص السكر اهو. المضرب اليدوي شغال. انا والله كنت بعملها بالمضرب اليدوي وكان بتطلع تحفه. زي ما انتم شايفين كده المكونات، وبالمضرب اليدوي كنت هتنيني اضرب بقى كده جامد. فكان بيطلع لي حبه مايونيز تحفه. وهننزل بقى بالزيت. بس انا ايه يعني، النهارده بقى ايه، انا بقى وانا بعمل معاكم المايونيز كده عايزه ارغي معاكم في حبه رغي كده شويه. عايزه نتكلم برضو ايه، معلش هي حاجه بعيده عن كده بس برضو ايه. يعني ايه المايونيز مش بياخد يعني ما فيهوش شغل كتير. فانا واحنا بنشتغلين بقى في المايونيز هنتكلم عن غسيل الفراخ. انا بضرب اهوت بالمضرب اهوت الكهرباء. يعني ايه، في ناس اختلفت وفي ناس بتقولك ايه الفراخ ما تتغسلش. عشان انت لما بتغسليها انت كده بتزهري البكتيريا اللي فيها، والبكتيريا بتبقى ماليه المكان وكده. هو انا عن نفسي، انا عن نفسي مش مقتنعه نهائيا. مش مقتنعه خالص الفراخ ما تتغسلش. يعني حاجه كان عليها ريش ومش عارفه ايه وكدهوت وفي فشه من جوه وفي حاجات من يعني بنشيلها برضو منها. فيعني لو ما تغسل ازاي ما تتغسلش؟ ازاي دي ما تتغسلش؟ يعني الفراخ والطيور ازاي ما تتغسلش؟ يعني اجيب فرخه كده او بطايه من عند الفرارجي واروح عاملاها كده على طول؟ ما ينفعش. اللي حطيته ده زيت. ده زيت كان بعيد عني فقربته يعني مني وكده عشان لما اجي اشتغل. بنضرب اهوت المكونات كلها ببعضيها. اللي هي البيض البيض والملح والفلفل، بس حاجه بسيطه جدا ملح وفلفل لان المستردة بتبقى مالحه وبتاع دوت. وحطيت ايه ورشه سكر صغننه ومعلقه مستردة كبيره وربع معلقه خل. هننزل بقى بالزيت. وهو المفروض الزيت يبقى سرسوب، حد بيبقى ايه يعني ماسك لك وبينزلك وانت شغاله بالمضرب. بيدي نتيجه ممتازه. بس انا كمان ما كانش في حد معايا وانا لوحدي. فانا اضطريت امسك، فكان ايه كان مضايقني قوي. فبقيت اضطريت بقى ان انا ايه احط يعني ياسين حفيدي مسك لي شويه. فبرضه بس ما كانش مالك يعني قوي. فهو ده بس اللي كانت العقبه بالنسبه لي، بس طلع زي الفل وطلع جميل جدا وتمام قوي. دلوقتي ياسين هو اللي ماسك لي ليه يبارك لك يا ياسين. هو اللي ماسك لي. بس برضو الزيت مش هينفع احطه يعني ايه، المفروض ان انا يبقى سرسوب كده. بس إيه مش مشكلة هنحطه وايه وهنشتغل وهتبقى الدنيا متظبطة خالص. فنرجع برضو ايه للموضوع اللي احنا كنا بنتكلم فيه موضوع غسيل الفراخ. ازاي يا جماعة الفراخ ما تتغسلش؟ ازاي؟ قولوا لي انتوا. لو اللحمة اما قالوا اللحمة ما تتغسلش قلنا ماشية.
يعني ايه حاجه مش هتقرفني قوي. يعني مثلا لو انا قرفانه ان انا ما اعمل لحمه من غير غسيل، ممكن اقول للراجل الجزار يقطع لي مثلا النص كيلو على بعضيه، كيلو على بعضيه، الكميه اللي انا عايزاها اللي انا هشتغل بيها، واروح شاطفاها مثلا تحت الحنفيه كده، واحطها او نشفها بمناديل المطبخ، وبعد كده اروح مقطعاها، وبعد كده اشتغل فيها عادي. دي ممكن عادي. انما اجيب فرخه من عند الفرارجي وكده وما اغسلهاش، لا دي حاجه مقرفه جدا بصراحه يعني. وبعدين بكتيريا ايه لو بكتيريا البس جواندي. هو انا بعملها لو ان انا يعني احنا طول عمرنا وامهاتنا واجدادنا كله بيجيب الفراخ من عند الفراج بتتنضف وبتتغسل، او كانوا بيربوها في البيت بتتنضف وبتتغسل عادي. انما يعني قصه ان انا اجيب فرخه واعملها وما اغسلهاش، دي بصراحه انا يعني لا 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 لا. يعني انا ما اقدرش اعمل حاجه زي كده. ده انا بغسلها يعني غسيل مبرح، غسيل مبرح. لو فيها ريشه بروح منضفاها، بروح شايله مثلا لو في ريشه زياده من عند الفرارجي بعد ما اجيبها، اروح شايله الريشه ديت. وفي حاجات من جوه بشيلها عند الزور، وفي من تحت والفشه يعني لو هو لو لقيت في بقيت فشه كده بشيلها. يعني في حاجات بتتشال منها. يعني مكان الفشه دي ازاي ان انا احطها كده في الحله على طول ما اغسلهاش؟ لا يجوز، يعني لا يجوز خالص. ده الواحد حتى ما يجيلوش نفس ان هو ياكلها. يعني والله حته الغسيل بتاعت الطيور دي بتديها، يعني بتبقى حاجه من اللي هي بتعلي الطعم بتاع الفرخه بتاعتي، او البطايه، او الديك الرومي، او الحمام، يعني ايا كان، يعني ايا كان اي حاجه من الطيور. فلازم الحاجه دي دي حاجه زفر. يعني حتى الاسم بتاعها يعني زفر. لما بنيجي بنقول ده ايه، ده احنا هنعمل زفر يعني. جدودنا يعني امهاتنا وكده وحبايبنا، الناس الجميله بتاعت زمان دي، ما كانوش يقولوا على الطيور دي غير زفر، لان هي فعلا حاجه زفره. فهم كانوا بيقولوا زفر. فازاي ان دي حاجه زي دي ما تتغسلش؟ انا مش مع اي راي من الاراء ديت خالص. واللي هو راي يعني اللي اراهم رايه من رايي ان هي تتغسل، يعني يا ريت يكتب لي في الكومنتات. واللي هو مش رايه ان هو الفراخ دي ما تتغسلش، الفراخ انها ما تتغسلش يعني، برضو يقول لي. على فكره اللي انا حطيتها ديت دلوقتي، اكمن انا ايه الزيت اللي انا حطاه كان عباد شمس، فانا بحب اعمل بزيت ذره، فرحت حطيت بس إيه سنه فانيليا كده بس صغننه. فهو بس برضو والله لو ما حطيتش الفانيليا دي عادي جدا ويبقى زي الفل. بس انا ايه موسوسه شويه. فاحنا هنعمل برضو، ادينا برضو انا لعلمكم انا عملت المايونيز ده، قلت ايه اتكلم معاكم. الاساس ان انا عايزه اتكلم معاكم في موضوع غسيل الفراخ ده، بس قلت ايه اعمل مايونيز نبقى برضو واحنا بنتكلم في الموضوع ده، نعمل حاجه كده جميله وطعمه، وحاجه كده توفر لنا برضو، بدل ما اروح اجيب البرطمان بمبلغ وقدره. لا انا اعمله في البيت وهيديني كميه حلوه، وانتوا هتشوفوا دلوقتي ده هيديكوا كميه قد ايه وهيعمل قد ايه. يعني خلينا كده مع بعضينا للاخر، وانتوا هتشوفوا بنفسكم الكميه هتبقى ايه، هتبقى قد ايه يعني. وكان طعمه رهيب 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 والله رهيب. ادينا شغالين، هو كده خلاص اهوت على وشك الانتهاء يعني. فيا ريت محدش يعني ان هو يجيب الفراخ ويشطفها كده. حتى ده انا والله بقرف لما حد يجيبها كده ويشطفها. وانا لما بروح عند حد ويبقى مقدم لي فراخ وتبقى الفراخ مش مغسوله، بعرفها وهي معموله، بتبقى باينه جدا. والفراخ اللي برضو ما بتبقى نظيفه بتبقى باينه. دي حاجه يعني غسيل الفراخ ده بيعلي التست بتاع الفراخ، الطيور عامه يعني. فانا اهوت بقى شغالين اهوت في المايونيز، بنديله حقه، بنضربه ضرب مبرح يعني، عشان النتيجة تبقى يعني حلوة وتعجبنا، وهتبقى فعلا كده النتيجة فعلا هتبقى مبهرة وكويسة جدا جدا جدا. وهتشوفوا بقى كده معانا. انا كنت عاملة امبارح فيديو شاورما، كانت المايونيز ده اللي انا كنت شغالة منه.
بس انا عملت حبه سندوتشات حلوين قوي، بس انا مش عارفه وانا بالنسبه لفيديو الشاورما وانا شغاله فيه، ما اعرفش في يعني مقطع كده اللي انا عامله فيه سندوتشات كتير، لقيته ايه مش يعني مش ما اتجمعش يعني مع الفيديو اللي انا عملته. فانا بقى كسلت ان انا ايه اقعد اجمع بقى تاني من اول وجديد. بس انتوا لو كنتوا شفتوا السندوتشات ولا كلتوها، طعمها جميل جدا جدا جدا. عموما انا عندي من الشاورما دي لسه، لان ما عملتش الكوس كله اللي انا عملته، فانا بعملها معاكم وفي السندوتشات اوريكم بقى السندوتشات كده ايه بتاعت الشاورما بتبقى عامله ازاي. حاجه يعني جميله جدا، حاجه رائعه رائعه رائعه. يا ريت يعني او بص بقى انا اهوت خلاص اهي. بص انا فضيت المايونيز اهوت. بصوا الكميه عامله زي انت تشوفي كده تقولي الكميه مش كبيره، بس هو في الحقيقه الكميه كبيره جدا وجميله جدا، والطعم جميل هيعجبك، يبقى الطعم مرضي جدا. ده هي دلوقتي منها خفيفه، بس المايونيز كمني لسه ايه عامله، انما لما بيتحط في التلاجة بيديكي ايه سمك اكتر وبيتقل، وبيبقى حاجه جميله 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 جدا. الطعم بقى حكايه يعني، بصراحه طعمه جميل جدا. ادي كنت بص شايفين المنظر يعني، ما اعتقدش ان هو يفرق كتير عن اللي هو اللي بره، بتاع بره يفرق كتير عنه. حاجه انا بعملها في البيت، ضامنه نظافتها، ضامنه انا حاطه ايه بالظبط، مكوناتي ايه بالظبط.